إن قلت قال الله قال رسوله همزوك همز المنكر المتعالي، أو قلت قد قال الصحابة والأولى تبعوهم في القول والأعمال، أو قلت قال الآل آل المصطفى صلى عليه الله أفضل آلي، أو قلت قال الشافعي وأحمد وأبو حنيفة والإمام العالي، أو قلت قال صحابهم من بعدهم فالكل عندهم كشبه خيالي، ويقول قلبي قال لي عن سره عن سري عن صفاء أحوالي، عن حضرتي عن فكرتي عن خلوتي عن شاهدي عن واردي عن حالي، عن صف وقتي عن حقيقة مشهدي عن سر ذاتي عن صفات فعالي، دعوى إذا حققتها ألفيتها ألقاب زور لفقت بمحالي، تركوا الحقائق والشرائع واقتدوا بظواهر الجهال والضلال، جعلوا المرى فتحا وألفاظ الخنا شطحا وصالوا صولة الإدلال، نبذوا كتاب الله خلف ظهورهم نبذ المسافر فضلة الأكال.